Killer. السلام عليكم خوتي خياتي، ان شاء الله تكونوا لاباس انتي كاع وكلش. مرحبا بكم في فيديو جديد. عرفتها يا خوتي، والله غير عرفتها، عرفتها باللي راح يديروا طيحه باوف. على بالي باللي راح يعقب الحبس في باطل. انا الخطرة اللي فاتت قلت لكم عام ضربته بعام direct. والله غير غاضني مسكين يا خوتي، غاضني ما تامنوش شحال. كي راني نقول لكم غاضني يا خوتي، ماشي نقول لكم يا ودي هذا رؤوف ناس ملاح. على بالي جيبوا لي الحمار هذا اللي قال لكم رؤوف عنده محتوى ورؤوف ماشي صامت ورؤوف ماشي ساذج. جيبوه لي، وراه اللي قال لكم عنده محتوى نقي. لايفات تاعو، les streams تاعو في تيك توك كامل راكم عارفين بلا ما نبقاو نحكيو. mais مهما يكون يا خوتي، انا اني حاس بالمسؤولية، والله غير راني حاس. ليكن في علمكم خوتي في التعليقات انتم خوتي، اقسم بالله ماني نقول لكم اوقفوا معاه بالسيف. قلت لكم الخطرة اللي فاتت المشاهد هو اللي يستقبل المحتوى، المشاهد هو اللي راه متضرر. يسمى ماشي انا نجي نقول لك وقف مع وليد بلادك بالسيف. ما ديروش على الناس اللي تقول لك وقف معاه مهما يكون وليد بلاد. من حقك خويا، من حقك ما توقف مع حتى واحد. انا برك راني نشوف فيها مسؤولية عليا لو كان نبقى ساكت وهو في بلاد واحدة اخرى يكرهونا كرها شديدا. الحمد لله اللي خسروا ما ربحوش، خسروا غير الدراهم في باطل، بدراهمهم يربوا ما يربحوش. انا راني حاير، الراجل يخطفوا له في السرافت مانيش عارف. اه صاحبي، الدراهم باش يشروا les arbitres عندكم وباش يشروا سرافت ما عندكمش. لا حول ولا قوة الا بالله. المهم يا خوتي، واش راح نقول لكم، البارح صدر الحكم على رؤوف، وكيما شفتوا في ال titre يا خوتي، والله غير 3 شهور، 3 شهور وغرامه ماليه 5000 درهم. 5000 درهم هي 500 اورو كما بيقولوا، normalement 500 اورو والله اعلم، جوايا 12 مليون، 12 مليون ونص هكا. ما يهموش الدراهم، والله ما يهمو الدراهم قد ما يهم هو، parce que في الحبس والله ما على بالنا كاع واش راح يصرى له هذا الانسان. فول هذا ما راه تاع حباس، ما سيد دخل الحبس، بالك في حياته ما ضارش برا شي جار بسيط، بالك ما داروش، ما كاش اللي شاف كيفاش راح يتجوزها. مانيش عارف، والله ما على بالي كيف راح يتجوزها. اليوم المحكمة الابتدائية بابتدائية الرباط يعني أصدرت حكمها القاضي في حق هذا المتهم الجزائري بعقوبة الله يذلك مدتها هذا. 3 أشهر حبس النافذة وغرامة قدرها 500 درهم من أجل كل الأفعال المنسوبة إليه المتمثلة في الإخلال العلني كما قلت، وفي السب والقذف في حق مجموعة من الأشخاص أثناء انعقاد مناسبة رياضية. سمعتوها ياك خوتي؟ سمعتوها، السب والقذف لمجموعة من الاشخاص. الامنية تاعي، الحلم تاعي تبدل، الحلم تاعي تبدل. راني حاب نعرف شكون هذو الاشخاص، راني حاب نعرف شكون هذو العباد اللي وجه لهم السب والقذف. شكون هذو؟ بينتوهم ولا ما بينتوهمش؟ كاين اشخاص محددين ولا ما كاش؟ كنت حوس ما تلقاش هذو الاشخاص هذو المعينين. هو يهضر على les pages اللي كي ناض الصباح يلقاهم كامل يهضروا عليه. سبحان الله، سلك من ال PP، هو ما سلكش من ال PP، مازال تاع الاخلال بالامن العام ولا مش عارف يديروا له كيما هكاك. المهم قريب سلك من هذيك، طاح في قضية تاع السب والقذف لمجموعة تاع اشخاص مجهولين. لا حول ولا قوة. كيف لصقوا له تهمه في البلاص خوتي. والله غير راني حاير في تخمامهم. déjà لا تقلق اخي، لا تقلق. واش يجيك من بنادم يشري les arbitres؟ واش يجيك منه؟ باينة ما يجيش منه الخير. سبحان الله، كرياولو مشكل يا خوتي في حياته. هذاك راح يتجوز 3 شهور هذيك. يا ودي هذا رؤوف ما شكيتش يتجوز 3 شهور بخير، عبالكم ما شكيتش يتجوزها محال. déjà الخطرة اللي فاتت سمعت باللي تعرض للضرب وداوه للسبيطار، والله اعلم لا قضية هذه كاين منها ولا ما كاش منها، والله ما على بالي. mais تبان لي كاينه منها. المروكي والله ما يرحمك دخل الحبس ويضربوه، vrai يضربوه يا خوتي. الحاجة اللي راني دوك متخوف منها انه يخرج طاير له joint خلاص يا خوتي، اقسم بالله غير يخرج يريفولي هنا. هذه اللي راني خايف منها. يعقب 3 شهور وزيد ما يصوم رمضان مع دارهم، ما يعيد في دارهم، قبضوا له 3 شهور الشابين. سبحان الله، راني كيما خممت لها ما لقيت لهاش حسابها يا خوتي. رؤوف هذا غبر والله غير كيما قلت لكم، راني خايف يصوتي له joint culasse. اقسم بالله يا خوتي غير راني خايف عليه هذا الانسان. شو سبحان الله، اجلوا له الشرع تاعو ل 19 ل 19 جانفي، 18 الماتش تاع la finale تاع la Coupe d'Afrique. سما باش كانوا ناويين ربحوا يذكروا فينا، يخسروا يذكروا فينا اكثر، كانوا هكا ناويين يا خوتي. علاه ما انت ما اجلتلوش لل 20 يا ولا لل 25 ولا كاش numéro واحد اخر ولا لل 16 ولا علاه خليتها حتى مور la Coupe d'Afrique بنهار؟ هيا دخلوها لي في راسي دوك انا. لا غير دايرين لها حسابها يا خوتي، اقسم بالله غير دايرين لها حسابها. سبيد جات تمسخر بيهم بسيط عام، ما فيش قرض اللحم. انتوما دولا انتوما قرض اللحم ما عندكمش، au moins دير له morceau لحم ولا morceau دجاج، حتى ولا حوس على اللحم بالمجهر وما كاش يا خوتي. وشوفوا الفيديوهات وتعرفوا هذا رؤوف خطفوه. انا نشوف فيها خطف، عملية خطف direct، اقسم بالله هذه عملية خطف، هذه يبغى لها هجوم عليهم على بالك، اقسم بالله غير يبغى لها هجوم عليهم بسلاح. لا لا ما قلتش بسلاح خوتي، حاشا ما نخسروش الذخيره تاعنا عليهم، هادو تاع حجر بالحجر يا خوتي. المخزن هذا طفل يرحم باباكم مازال، اعوذ بالله كنت راح نقول لكم طفل صغير في عمره 22 ولا 23، كنت راح نقول لكم طفل صغير. شوفوا الرد تاع باباه. الحكم هذا بسم الله الرحمن الرحيم، والله ماني متقبله parce que الطفل هذا بريء. هذاك الشيء التهمات اللي داروهم له كاع باطلين، ما عنده حتى. حتى حاجة في القضية هذه. دوك القضية هذه الراي العام واحد ما راهو فاهمها، حنا والديه ماناش فاهمينها. دوك الحكم هذا حنا ما قبلناه، 3 شهور حبس وغرامه ماليه 5000 دينار درهم، 5000 درهم. دوك واش نقول لك، هذا ظلم. الطفل هذا داروا باينة له ظلم، قضايا باينة. مع الأول، داروا له قضايا. القضية الاولى السب والشتم، هو ما سب ما شتم، والفعل باينة ما سب مخلي ما شتم. بالحياء. هذيك القضية مسمعوا بها كاع يتيك، هذيك ما لقاو عليها حتى حاجه، داروا les caméras، شافوا ما كاش. دوك تبعوا على القضية الثانيه، القذف والشتم لاشخاص. الاشخاص هذو اللي قذفهم وشتمهم شكون؟ شكون؟ هادو؟ صح. هو وضح في الفيديو الثاني بعد ما انتشر الفيديو الاول، وضح قال لهم يا ودي انايا هاد الناس ما يستغباوش. وصح غلط، قال تاع حمير هذيك، بصح ما عينش شكون الحمار هذايا، وهدر قال لهم ما تستغباوش. ودوك واش نقول لك، احنا الحكم هذا ما ناش راضيين به وما نرضاوش به. مزية ما قالش مازال طفل صغير، والله مزية، خاطر اللي فات قال لهم طفل صغير خلات عليه. واش جابو صغير؟ 22 سنة راه انسان بالغ صاحبي، خلاص déjà انتاجوا في 22 سنة تزوجوا. انا نقول لكم والله يا خوتي عندهم الذراري كاع. المهم كيما شفتوا خوتي، باباه ما راهوش فاهم كيف راك باغي انا وانت نفهموا. باباه ما على بالوش راهم يديروا الوليد، والله ما على بالهم. وقال هذا ما راحش كاع ليه. ومزيه غير ما تروحش، ريح في دارك، ريح في دارك، parce que يديروا لك قالب ثم ويبقاو يعيوا فيك، بالك يدوك، والله ما على بالي. هذا الانسان اللي حسب اللي شايفه، اقسم بالله ما عارف وين شايفه. جاب لي ربي كيما كنت نخدم الفراش باع عليا. عبالكم يا خوتي ضرني قلبي كي لقيت واحد الانسان يهضر قال لهم لا حول ولا قوة إلا بالله. عبالكم يا خوتي وليت كي نتلاقى به في الانترنت نعيا أقسم بالله. والأمر المحير أنه الناس تشوف فيه هاكر ومانيش اسماعيل مال وتهديداته. إلى الحكومة المغربية والحموشي بابا بوي وياسين المنصوري، لديكم مهلة 3 أيام لإطلاق سراح الجزائري رؤوف بالقاسمي، وإن لم يتم ذلك قبل 3 أيام اصغوا جيدا، كل الأشياء التي نشرناها عنكم هي مجرد 2%، وكل الاستهدافات أيضا هي 2%، فلم تروا شيئا بعد، والملفات التي لدينا لا تخطر على بالي. ملفات؟ أعطيكم تلميح بسيط عن تصفية اثنين مغربيين اللي كانوا في الحكومة، واحد منهم يبدأ اسمه بالحرف الحاء. يا ودي روح يرحم والديك، ما تزيدش تخرج لي، ما تزيدش تخرج لي يرحم. راني مبلوكي والله يا خوتي مبلوكي، يخرجوا لي les records تاعو. راني مبلوكي عرام ناس يخرجوا لي les records تاعو، مانيش عارف علاه. هذا والله غير يجي على الناس الباك اللي ما تعرفش، يعرفوا ال domaine كامل، يخدموا في ستر، ما كاش اللي يعرفهم، ما يريسكيش وما يبينش روحو كيما راه هكا. والله يا خوتي هذا راه اضحوكه في عالم ال hacking اقسم بالله. قال له تهديدات، صبرت شو صاحبي رمزي لقيتو داير story. وهاد العفسة كانت تضل تصرالي، كنت ريح من داك نقصر مع عباد كبار في l'âge، زعما في عمر 40 3 ماشي 30، 40 وطلع هكذا. وصلت لي هيا رمزي اللي فايق لك. كاع الشعوب العربية عادي، ما عندي مشكل مع حتى واحد à part المروكيين. والله كنت نقول زعما لا دو تاع بكري باك معقدين، عندهم توسويس كذا من بزاف تاع بكري. نفس الشيء يا رمزي، كنت أنا ثاني دارت نقول بلي هكا. كاينه منها والله، الا ما رحم ربي باك واحد 100 بنادم ولا هكذاك واحد شويه، بس ما بوكش معناتها زعما انت كيما راك هكذا جيت عايش لتما دارها واحد زعما هكذا logique حتعرف بلا يقصر يا اخو. واحد ما هضر à part زعما واحد شوية كحبيبات الاخرين كاع قال لك زعما كاينه منها، جا عندنا جاي هي لا. راني حاس بك يا رمزي، والله غير راني حاس بك يا صاحبي، راني حاس بك. وكي قلت له كان زعما انت جيت تسكن ثم باينة باللي ما دارهاش ومانيش عارف. يا المشكل على بالكم وين راه يا خوتي؟ انه ما لقيت حتى TikToker ولا حتى YouTuber قال ما كاش منها، ما كاش اللي وقف ضد الحكومة تاعو، ما كاش. هذا خوف ولا وشنو؟ الا واحد استغفر الله، واحد درتو لكم بالفيديو هذا ودار واقيلا ثاني زايكو، والله ما على باليش شكون اللي دارو ثاني. المهم هذاك الانسان الماك اللي صح قال الحق، قال على بالنا باللي ما دارهاش استعرف. اما صناع المحتوى الاخرين ما كاش اللي شفتوه استعرف وقال ما دارهاش كامل، حتى اللي كنت نتبعهم انا كنت نبغيهم وما حبوش يستعرفوا باللي ما دارهاش، باللي كان يتمسخر. وانا مانش نبرر له، انا ما نحبش رؤوف والله يا خوتي، ما نحبو ما نحبوش، وانا تعرفوني ضد المحتوى هذا السيء الخانز اللي ما يصلحش، surtout اللي فيه السب والاستهزاء بالدين. déjà اصلا احنا رانا نحاربوا فيهم من لهنا. يا خوتي انا نحس بالمسؤولية تجاه هذا رؤوف، لا لا ما درتش فيديو ما نرقدش نكذب عليكم، اصلا مانيش راقد. خلينا نمشي هذا كاع خوتي، راني فرحان في ميزكم علاه. عالم القمارجيه انقلب راسا على عقب. شفتوا الانسان هذاك اللي درت لكم خطره اللي فات قال لهم انايا لو كان تخسر المروك انايا مانيش عارف نحفف بولا zéro مانيش عارف واو. البارح خاوتي قلت لكم لو كان تخسر المروك نحي شعري كاع بال zéro، وللاسف خسرت المروك. راني فرحان هذا زوج. كان اغبى فيديو درته في حياتي كاع. هاي ال tondeuse خاوتي. شتو نهاية القمارجي ولا ما شفتوش كيف تخلص عليه القمارجي؟ هكا تخلص عليه القمارجي. الناس دائما تحذر من القمار، ما راهوش مليح ليك، باينة محرم في الاسلام. قمارجيه البارح يا خوتي طاحوا على ريسانهم، وانا فرحت كي خسرت المروك وفرحت القمارجيه. يا خوتي انتم ما على بالكمش شحال دراهم خسروا، والله ما تقدر t'imaginer شحال خسروا دراهم. بالك الدراهم اللي خسروهم القمارجيه بالك اكثر من الدراهم تاع la coupe هذيك. فرحت انا، فرحت اقسم بالله يا خوتي. واش راح نقول لكم؟ من like، subscribe اذا ماكش مشترك معنا، خلي لي خويا اختي commentaire. نتلاقاو غدوه ان شاء الله، استغفر الله، من بعدك ان شاء الله. السلام عليكم.